معلم شلون بتقدر تقرا كل هالكتب؟ شلون يعني شلون بقدر؟ أنا عقلي بيسكر على آخر من التوتر. لما بتقرا كتاب ما بيضل عندك توتر، بتسترخي. أنا بتوتر لما بقرا. أنت مو عم تقرا عن كربلاء؟ إيه، بدك أجيب لك نسخة لك؟ لا معلم، أنا بتوتر من اللي عم تقراه. بتقطع تقطيع على جريمة قتل حفيد الرسول وكيف قدروا إنه يغدروا فيه. لو كنت هنيك وقتها. ميماتي، إذا ما قريت بتنسى. الحياة اليومية عم تشغلنا كتير لدرجة بتنسيك حالك. لما بتقراه رح تتذكر شو صار ومنين بلشت المشكلة وليش اختلقوها وأي هدف خدمت، شو أهدافهم وشو كانت طموحاتهم. وبالآخر بتكتشف إنه كربلاء لهلأ ما خلصت، ولازم تقرر يا بتكون من يلي لحقوا سيدنا الحسين يا بتكون من يلي قطعوا له طريقه وقتلوه.